السلام عليكم متابعينا الكرام، مرحبا بكم دائما في فيديو جديد على قناتنا وقناتكم عالم ايمان وسارة. نتمنى انكم كلكم تكونوا بخير وتكونوا دوزتوا هذا العيد في احسن الاحوال يا ربي. عواشركم مبروكه باش ما تمنيتو بالصحة والسلامة وطول العمر يا ربي. كيف ما كتشوفوا اليوم جبت لكم التنازل الطابق الثاني في مشروع السكن الاقتصادي سيتي عين سبع. وقبل ما نبداو الفيديو ديال اليوم ندخلوا في التفاصيل الثمن. نبغي دائما نفكركم بالعرض ديالنا، اللي عنده شقه باغي يبيعها او لا باغي يتنازل عليها في السكن الاقتصادي او لا غيره، يعني كريها يبيعها، يتواصل معايا في هذا الرقم هذا 06 79 41 16 15. كنديروا لكم اشهار ديال الشقق، سواء اللي باغي يكري الشقة ديالو او لا باغي يتنازل عليها او لا حتى باغي يبيعها، يتواصل معايا في هذا الرقم هذا كيف ما قلت لكم سابقا 06 79 41 16 15. كيف ما كتشوفوا الشقة ديال اليوم جات في مشروع السكن الاقتصادي سيتي عين سبع. بالنسبة للمشروع فيه ثلاثة ديال les tranches، يعني الشطر الاول والثاني تباعوا ب 25 مليون و 5000 درهم ديال ال dossier. الشطر الثالث دايرين ليه 31 مليون. باش كيميزوا هذا الشطر الثالث فيه الاصلاحات، يعني كدور تدخلي عليها مصلوحه مفينيه مقاده، يعني صباغه بالخيال، الضواو مختلفين، الزليج مختلف، البيبان مختلفين، يعني كتكون la finition مقاده، كتدخلي عليها مصلوحه، الصباغه كيديروا الخيال. وبالنسبة للتسليم ديالهم غادي يكون شهر 10. بالنسبة لهاد الشقة هادي باغي يتنازل عليها مولاها، خداها ب 31 مليون، يعني غادي تكون مصلوحه ان شاء الله. هنايا انا دخلت عليها، يعني باقي ما كملوش لها الاصلاح. هذا الصالون يعني من هنا لشهر 10 تكون مصلوحه مفينيه مقاده. هادو ديال 31 مليون، هادي خداها مولاها ب 31 مليون. يعني هما كيتكلفوا بالاصلاحات، كيديروا كيف ما قلت لكم الخيال، الضواو كيكونوا مختلفين، الزليج كذلك، بيبان. هنا كاين واحد ال coin تقدر تحط فيه اي حاجة بغيتيها على حسب الذوق ديال كل واحد. هنا راه باقي ما مصلوحاش، باقي ما كملوش لها الاصلاحات ديالها. هنا كاين الكوزينة كيف ما كتشوفوا باقي ما كملوهاش، يعني la finition باقا ما داروهاش. هنايا كاين الكوزينة. هاد الدار هادي كطل عندها جوج فرصادات، كطل على الشارع من جهة البيرو، كطل على اللور ديال الاقامة. هنايا ال toilettes و douche اعزكم الله باقا ما دايرينهمش كاع. هنايا بيت، شوفوا البولاط القبص، يعني هما مكلفين بكلشي. خداها مولاها 31 مليون كاش. الطبقة الثانية وباغي يتنازل عليها ب 34 مليون غير قابل للتفاوض، حيت غادي يخلص مليون ديال التنازل. اي واحد كيبغي يتنازل الاخر كيحط مليون ديال التنازل الشركة. هنايا الجهة الثانية بيت النعاس، هنايا كطل على جهة الشارع اولا البيرو، فين كاين البيرو. شقه زوينة تبارك الله، عندها جوج فرصادات، يعني كطل على جوج ديال الجوية. هنايا كاين واحد ال coin مقابل مع الصالون كيف ما قلت لكم، كل واحد يحط فيه شي حاجة على حسب الذوق ديالو، مراية اولا بلاكار، كل واحد والذوق ديالو. نعاود معاكم les détails. هذه دخلت الباب، هنايا كاين صالون كيف ما قلت لكم راه ما كاملاش في la finition، باقي خاصة بزاف ديال الحوايج، يعني غيكملوا ان شاء الله شهر 10 التسليم ديالهم، شهر 10 2023، يعني في هذا العام هذا. هذا هو الصالون. اللي بغاها او لا مهتم بها يتواصل معايا في هذا الرقم هذا 06 79 41 16 15. هنايا كاين ال couloir، عفوا سمحوا لي على التصوير. هنايا الكوزينة،. كيف ما قلت لكم هادو تباعوا ب 31 مليون، ماشي ديال 25 مليون، ديال 31 مليون. مولاها لا بغى يبيعها خصو يخلص التنازل ديال مليون باش يتنازل عليها، طالب فيها 34 مليون. هنايا البيت كاين صالون، جوج بيوت وكوزينه وطواليت اعزكم الله. نبغي ضروري نعرف الراي ديالكم في التعاليق، كنستافد من التعاليق ديالكم، اراء ديالكم كنجاوب عليها واحد بواحد. شكرا للناس اللي متبعين قناة عالم ايمان وسارة، كنقول لهم مرحبا والف مرحبا. بالنسبة لا عجبك الفيديو ولا كنتي اول مرة كتشوف القناة ديالنا، ما تنساوش تشاركوا في القناة اولا تضغطوا على الزر الاحمر اللي تحت من الفيديو. كذلك les likes ديالكم، تبارطاجيو الفيديو مع احبابكم وصحابكم باش تعم الفائدة، وكل واحد يشري شقه الاحلام ديالو، علاش لا. نتمناو لكل واحد الخير ان شاء الله. هنايا بيت النعاس اولا البيت الصغير اللي كيطل على الجهة الثانية. الجهة الاولى كتطل على الجهة ديال الاقامات، الجهة الثانية كتطل على الشارع. جات هاد الدار هادي شوكيه. ما تنساوش تبارطاجيو كيف ما قلت لكم باش كلشي يستافد، او كاع اللي كيقلب على الشقة ديال الاحلام ديالو نتمنى ان شاء الله يلقاها في قناة عالم ايمان وسارة، علاش لا. راه بالدعم ديالكم التحفيز ديالكم لينا كتشجعونا دائما اننا نجيبوا لكم الجديد، نقلبوا لكل واحد على شقه ديال الاحلام ديالو ونفرحوا كل عائلة ان شاء الله. اللي مهتم بهاد الشقة هادي او لا باغي يشوفها او لا باغي معلومات اكثر عليها يتواصل معايا في هذا الرقم هذا 06 79 41 16 15. كيف ما قلت لكم مولاها باغي يتنازل عليها ب 34 مليون، شاريها ب 31، هو اللي غادي يخلص التنازل ديال مليون. الديوره ان شاء الله غادي يتسلموا، اولا هاد l'appartement غادي يتسلم وغادي تكمل ان شاء الله شهر 10، يعني ما بقى والو، بقى 3 شهور، فرق ديال 3 شهور اولا قل كاع، علاش لا ان شاء الله. بيت الثاني، طواليت. هنايا البيت اللي كيطلع على الجهة الاخرى. نتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو ديال اليوم، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد على قناتنا وقناتكم عالم ايمان وسارة.